دولوريس فتل. كنت ناطرك. اسمعيني، أنا لازم أشرح لك الشيء اللي صار بيني وبين ناتاليا. ما عاد يهمني هالشي. لا بيهمك، أنت سمعتي كل شيء. بعرف أنه اللي عملته غلط ولازم أشرح لك. غلطان، أنا حبيتك وأنت استغليتني واستغليت هذا الشيء لمصلحتك. هاي كذبة، أنا ما في أي علاقة بتربطني بناتاليا، هي حبتني، شو بدك يعني أعمل مثلا؟ معك حق، هي الغلطانة، أنت دائما قديس. المرة انأذت لأنها مجنونة والحق عليها، أنت ما دخلك. دولوريس اهدي وفهميني، أنا عملت كل شيء لحتى ساعد بنتي نزري، وكمان لحتى ساعد غوي ودوارت لأنهم أولاد ناتاليا، بس ما في أي علاقة بيناتنا. حبيبتي أنا خلص. أنا ما بستحقها. أنا ما بدي أعرف أي شيء عنك. أنا ما خنتك حبيبتي، صدقيني، ولا تقولي ما بدك تعرفي لأنه أنا بعرفك وحافظك. أنت بدك، أنا شفت نظراتك لألي. تعرفي خيبة الأمل أحياناً نوع من أنواع الحب. تعرف ليش مقهورة؟ لأنه بعد كل هالسنين من حبك بعد. إيه نعم، أنا بغار عليك وما فيني شوفك مع واحدة تانية لأنه بتدمر على الآخر. بس أنت اسمعيني، ترجاكي أنا... وقف عندك، مسكوه. إيه وين رايح؟ تعال هون. لازم نتصل بالشرطة، هرب وما قدرت أنسكو. ما في داعي تعمل فيها بطل، هو مجرد شحات جوعان. يعني شو بدها تعمل الشرطة؟ هاي شغلتهم، ما بعرف. ما في داعي، ما رح تفقرني ولا تغنيني قطعتين هالجبنة اللي سرقون. خلص اتركني دولوريس، أنا عندي شغل لازم خلصه، ضروري خلصه.